كاين الفرق غير في الفلوس. تقدر تفوت اكري كوم سون دوسيي كتفوتو قبل بواحد 10 جور هكاك، يعني 1 2 3 4، يعني على حسب شنو باغيين في الاول الزوج حتى. الوغ كونسيرنون لا بريباراسيون ديال الكونكور فرونسي، واحد البنيته قالت لي راه لي بروف كيبريباريو زعما مع لي زيتوديون الكنايم، يعني كيمشيو مع لا ماجوريتي ديال لي زيتوديون شنو غادي يفوتوا. هذه حتى حنا صرات لنا كيبريباريو معاكم بور لو كنايم ماشي بور لو كونكور فرونسي، لحقاش كيمشيو مع الاغلبيه بيان سور. الوغ بور فو يعني اللي باغيين يفوتوا لي كونكور فرونسي، النصيحه اللي غادي ننصحكم هو انكم تبريباريو بوحدكم، واصلا ما كاينش شي حاجه اللي كبيره غادي ديروها لراسكم، راه داكشي اللي كتبريباريوه مع لي بروف ديالكم هو اللي غادي يتحط لكم في لي كونكور فرونسي. كاين اون سول ديفيرونس اللي كاينه في الدغوا بيان سور، الدغوا ماروكان ماشي هو الدغوا فرونسي، خاصكم تبريباريوه ازيرو. الا بغيتو نحط لكم لي فيش ديالي و بون دو توت فاصون غادي نحطهم لكم في لا بار دانفو اللين فين كاين لي فيش كاملين ديالي ديال كاع لي ماتيير و بريباريو الا بغيتو. المهم انا نعطيهم لكم، بغيتو تبريباريو بهم مرحبا، ما بغيتوش ديروا لي فيش ديالكم. لو بلوز امبورطون هو انكم تبريباريو مليح لحقاش ما كاينش اللعب. مي سينون راه ما كاينش ديفيرونس انتر الكنايم والبي سي او. شتو نقول لكم، حنايا مثلا الناس اللي فوتوا لي كونكور فرونسي تيلمون كتفوتوا بزاف ديال لي زيبروف، غادي نجيكم على هذه القضيه، كتفوتوا بزاف ديال لي زيبروف في ديك لا بيريود ديال لي زيكري ديال كونكور فرونسي. فاش كتمشيو تفوتوا الكنايم كيجيكم ساهل، اسهل ما يكون، كتفوتوا كتدخلوا تفوتوا غير باللعب. انا صراحه ما بريباريتش الكنايم، كنت نفوكاليزي غير على الكونكور فرونسي، وبداك الشيء ديال الكونكور فرونسي مشيت فوتت به الكنايم. شوفوا ما كنتحملش المسؤوليه ديالكم هادشي اللي كنقول لكم اللي انا درتو. اما نتوما الا بغيتو تبريباريو لي دو بريباريو، الا شفتوا راسكم ما تقدروش زعما الا شفتوا راسكم الا بريباريتو الكونكور فرونسي ما غاديش تخدموا مزيان في كنايم، بريباريو لهم لي دو. المهم انا نهضر لكم على مونكا كيفاش درت. كنت مفوكاليزيا كما قلت لكم على الكونكور فرونسي، بريباريت له مليح. المهم لو كا فرونسي المهم كنت مدقدقاتو. فاش مشيت للكنايم دخلت غير لعب هذاك صراحه، ما كنتش باغيه انا الكنايم، وخدمت داكشي اللي عرفت خدمت. واصلا راه داكشي نفسه تقريبا فوتناه في الكونكور فرونسي، تيلمون وجدت في لي زيبروف اكريت في الكونكور فرونسي فوتنا هكا ديال لي زيبروف، جونغ شاك ماتيير فوتنا لها 3 زيبروف. راه غير اللي ما بغاش يبريباري صافي. هذيك هي في الكنايم سورتو في الدغوا ماروكان ما كنتش مقشبله فيه والو، ما كنت كاع حاله. خدمت لهم الدغوا ماروكان والدغوا فرونسي، ولكن ما حطيت لهمش لي زارتيكل زعما لي نيميرو دي زارتيكل ديال فرنسا. حطيت لهم مثلا درت لهم سيلوجيزم سولون لو كود دو ترافاي ها شنو كيقول، وجينيرالمون لي زارتيكل كيقولوا نفس الهضره، غير هو انا ما درتهمش اونتر غيومي. المهم راكو كتقراو الدغوا وراكو عارفين لا ميثودولوجي ديال السيلوجيزم، خصكو تحطوا لارتيكل كيما هو ولي غيومي. الا ما كنتوش حافظينه كيما هو زعما كتقولوا سولون كذا كها شنو كيقول، يعني غير زعما غير لو كونتوني وصافي. يعني صافي هذاك الشيء ما درت زعما في الكنايم. في الدغوا والله الا خدمت بالدغوا فرونسي وصافي. المهم الحمد لله جبت كلاسمون مزيون اللي ما كنتش زعما اللي ما كنتش منتظره انني نجيب داك الكلاسمون. ما عقلتش شحال جبت، واش 112 ولا. المهم تافيكتيت في السطات وصافي. واصلا ما كنتش باغيه ان سي جي زعما من التالي، حيت قلت كان كنت باغيه ان سي جي وكان راني مشيت لها من مور الباك. كونسيرنون لي زيبروف علاش قلت لكم حطوا لنا بزاف لي زيكول دو كوميرس لي زيبروف ديالها فان الاكري كوم
لي زيبروف ديالو زعما لي زيكول اللي كاينين في اكريكوم دايوغ راهم عندكم هذا العام 4 حنا كانوا عندنا غير 2 لي زيكول ديال اكريكوم لي زيبروف ديالهم كتنظمهم اكريكوم يعني لي زيكول كاملين كتفوتوا غير ايبروف وحده باغ ماتيير اما في البي سي او تقدروا تفوتوا 3 2 حتى ل 3 زيبروف شاك ماتيير يعني مثلا 3 زيبروف في المات 3 في الكونطا المهم بعدا فاش كتفوتوا لي زيبروف ديال لي زيكول اللي في البي سي او كتكون عندكم 2 سيمين هذه ما يقلعها لكم حتى شي واحد بون هادو بور الناس اللي غادي يدفعوا بزاف ديال لي زيكول في البي سي او زعما غادي يدفعوا من التوب 10 ومن بعد واللي من مور التوب 10 هادو 2 سيمين هما كيفوتوا ما غادي يقلعها لكم حتى شي واحد باغ كونطخ بور اكريكوم عندكم غير 3 جور بحال الكنايم لحقاش عندكم غير ايبروف وحده باغ ماتيير علاش فوتنا مثلا المات 3 فوا المات راني فوتو 4 فوا زعما او توتال راه ما تبريباري الكنايم وديجا قبل ما نفوت البي سي وليكريكوم كنت كنبريباري زعما بلي زانا اللي سبقوا في لي زاني اللي سبقوا بصح صراحه حتى الكنايم كنت كنبريباري بلي زانا ديال البي سي وليكريكوم دايوغ مثلا بحال بور الناس اللي باغيين يفوتوا غير الكنايم يقدروا يبريباريو بلي زانا ديال البي سي وليكريكوم بور المات بور لا كونطا حتى هي والماناجمنت ما كاينش شي ديفيرونس يبريباريو تما حيت نيفو شويه نقدر نقول لكم نيفو شويه طالع كيقصحوا شويه دونك فوالا علاش غادي نبقى كل مره نقول لكم علاش فوتنا بزاف ديال لي زيبروف وكنمشي لبلاصه اخرى ديما كنبقى ندخل ونخرج في الهضره علاش باسكو مثلا اختاريتو ما عرفتش او ام ليون اودونسيا غرونابل ومثلا اختاريتو مونبوليي اي سي ان بحال هكا كل ايكول ولي بروف اللي منظماها مثلا اودونسيا غادي تكون واخده لي بروف اللي منظماتها او اس سي بي اوروب ديال المات ما غاديش تنظمها هي مثلا اي سي ان وبي اس بي عندهم لي بروف ديال المات ديال بي اس بي هي اللي منظماها دونك فوالا مثلا اون ايكول كتكون منظمه واحد لي بروف مثلا ديال المات وكتحطها وليكول اللي بغات زعما كتاخذها فهمتوا يعني ما عرفتش كيفاش نشرح لكم مثلا الا اختاريتو زعما ما بين لي زيكول اللي تدفعوا لهم الا اختاريتو سي بي اوروب اودونسيا شنو عاود نقولوا غرونوبل وشويه من التحت اختاريتو بي اس بي اي سي ان غادي تفوتوا في هذه الحاله 2 زيبروف ديال المات غادي تفوتوا لي بروف ديال او اس سي بي اوروب بور لي زيكول ديال او اس سي بي اوروب اودونسيا وغرونوبل وغادي تفوتوا لي بروف ديال بي اس بي حتى هي ديال المات بور لي زيكول ديال بي اس بي و اي سي ان دونك فوالا يعني كل ايكول شنو عندها لي زيبروف اللي منظماتهم شي ايكول غادي نحط لكم لو لين فين غادي تلقاو زعما كل ايكول شنو عندها لي بروف ديالها شكون منظماتها باش تعرفوا اون غرو شحال غادي تفوتوا من ايبروف دونك فوالا جيسبر زعما نكون وضحت لكم بزاف ديال الامور ما بغيتش نطول عليكم في هاد لا فيديو بون ديجا راه قرب يطيح الظلام وانا راني عاد برا كنت باغيه نبروبوزي عليكم واحد اللعيبه الا بغيتو ندير معاكم ان لايف سواء في انستغرام ولا هنايا في يوتيوب وتما تسولوني داكشي اللي راكم باغيين تعرفوه كوم سا تكون واحد الانتراكسيون بيناتنا يعني ماشي تسولوني وعاد ندير فيديو ونجاوبكم فيها وعاود ابري تسولوني شي حوايج كيخصو ديك لا فيديو اللي قبل نعاود المهم يعني اي حاجه بغيتو تسولوها زعما تسولوني في ان لايف وتما نجاوبكم على كل شيء ما عرفت تقولوا لي واش فوزيت ان ولا لا نديروا ان لايف باش نجاوبكم على كاع لي كيسيون ديالكم ولا لا حاجه
حاجه اخرى بغيت ندير لكم اون اوتر فيديو على لي بورس لي فاسيليتي دو بايمون في لي زيكول دو كوميرس لي زاد هنايا في فرنسا. المهم كاع داكشي اللي كيخص بالفينانسمون هنايا في فرنسا بغيت نديرو لكم في اون فيديو مفصله. ما بغيتش ندخل لكم كلشي شي في شي باش ما نخربقكمش. هاد لا فيديو درتها غير على لي كونكور فرونسي وصراحه يعني ما هضرتش عليهم بزاف باسكو ديجا هضرت في دي فيديو سبق لي درتهم دونك سا سي ريان نبقى غير نعاود في الهضره. ودايوغ غادي نحطهم لكم في لا بار دانفو كوم سا تشوفوا كاع داكشي. سينو الا كنتو عاود عندكم دي كيسيون سولوهمني ولا كنتو باغيين انني ندير لكم ان لايف سي ميو. الصراحه سي ميو ان زعما تما غادي نقدروا نهضروا نقدر تسولوني ونجاوبكم تم يعني وبزاف يقدر يطيحوا لكم دي كيسيون زعما او فور ا ميزور يعني فاش نكون نهضر يطيح لكم شي كيسيون. دونك فوالا هذا هو لو بوت من اللايف باش نوضح لكم كل شيء وانتم قولوا لي واش نديروا لكم في انستغرام ولا هنايا في يوتيوب اللي بغيتوه. المهم قولوها لي ديما كنغلط في تقولوها لي بحال ما كيتقروز فيها. المهم قولوها لي في لي كومونتير. دونك فوالا هادشي ما كان بوغ هاد لا فيديو. نتمنى ما نكونش طولت عليكم بزاف ونتمنى تكونوا استفدتوا شويه تكونوا خديتوا هكا دي انفورماسيون اللي هما جداد عليكم. نتلاقاو في فيديو اخرى ان شاء الله. تهلاو لي في راسكم. بيزو باي باي.